مساء الخير عليكم. اليوم جيت نتكلم لكم على هاد الزيت جوجوبا من بين الزيوت اللي كتنتجها شركة انابيلا للمنتوجات الطبيعية. هاد الزيت اللي غنية عن التعريف وعندها واحد المفعول جد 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 ايجابي ورائع في الاستعمال ديالها. اولا كتساعدنا هاد زيت جوجوبا على التخلص من التجاعيد على مستوى الوجه والعنق، يعني ملي كتدهني بها الوجه ديالك والعنق، يعني لان دائما كنقولوا اي حاجة كنديروها لوجهنا، سواء écran، سواء ماسك، سواء زيت، سواء كنحاولوا بما امكن نديروا العنق ديالنا والوجه معا باش كيكون عندنا واحد اللون موحد. كذلك هاد الزيت هذا كتعالج دوك الحروقات الشمسية، يعني دوك الحروقات اللي كنتصابوا بها ضربات شمسية، يعني كتساعد على انها كتزول بواحد السهولة اللي ما كتخيلوهاش. وكذلك عندها دور على مستوى المسام، دوك المسام اللي عندنا اللي تيكونوا عندنا في الوجه ديالنا واللي كيكونوا فيهم الرواسب، يعني المسام ديالنا كتكون مفتوحة، كيكون هاد الزيت هذا كتساعدنا اننا نتخلصوا من دوك الرواسب اللي كتكون في دوك المسام. فاستعمال لزيوت انابيلا راه شي حاجة اللي هي روعه، وكنتمنى انكم تجربوها وتنصحوا بها الناس، لان حسب شواهد الناس اللي جربوها، ال clients اللي جربوها، وكذلك تجربتنا حنايا الخاصة لبعض المنتوجات. ما غنقولوش جربنا كلشي، ولكن بعض المنتوجات وسنعطيو شهادة في حقهم لانهم يستحقون التشجيع ويستحقون اننا نشكرهم. نتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله، واسعد الله مساءكم مرة ثانية بكل خير ان شاء الله.